تو برشا ناس تسال فيا ربح دبوسة زيت حاكم ولا زيتونة، donc اني باش نجاوبكم. Effectivement زيتونة كيما تنجموا تراو، donc صح ليا لازم زيتون معناتها. Donc bon، كيما تنجموا تراو شوية قعدت قسمت مع اللي ربح معايا بشتر اللي يبعثوا les SMS. Bon، ما نعرفش اسمه راهو، و 25% للدولة، للشعب bien sûr، باش يرتب بها الشعب. زيتونة كله باهي راهو. Malheureusement اللي انا قعد لي juste شوية، صح زعما يكمل لي bronzage صيف كامل والصيف داخل عليا، يا ناري على روحي. بوس النبارة وكله زيت زيتونة، c'est bon pour la santé.